مرحبا. اهلين. 300 دولار. ايه. حلال زلال عليك. انت او حدا من المتابعين بحل هذا اللغز، رح اعطيك لغز هلا، وبلحظة اللي بشرح لك اياه بعطيك دقيقتين. حلو. قدرت تحله والله حلال زلال عليك 300 دولار. واللي بيكتبوا اول واحد في التعليقات، سواء حليته او ما حليته، اللي بيكتبوا بالتعليقات رح استدعيه ربحوا جائزة وخليه يشارك معي بتحدي ثاني. جاهز انت؟ لغز شو؟ تعال اقول لك لغز شو. تعال تعال نرتفع السيارة اخي، قرب عندي شوي. ايه. خلي بالك على هدول 300 لانه يمكن يكونوا من نصيبك. انت جاهز؟ تفضل. عنا هون نهر. حلو. ركزوا معي يلي عم يسمع، حط هذا بالاول مبدئيا عندك. انتو ركزوا معي لانه والله رح يكتبوا الجواب الصحيح بالتعليقات، رح استدعيه ربحوا جائزة وشارك معي بتحدي ثاني. ركز معي، هذا نهر. حلو. وبقلبه زورق. حلو. تمام. وهون عنا راعي، وعنا خواريف، وعنا عشب، وعنا ثعلب. تمام؟ تمام. عنا 4 شغلات. شلون بدنا ننقل ثعلب وعشب ثعلب وعشب وخواريف وراعي. حلو. شلون بدنا ننقل هدول الأربع شغلات على الضفة الثانية بهذا الزورق، مع العلم إنه الزورق ما بيحمل غير شغلتين. بدك تحملهم انت الأربعة؟ الأربعة بدهم يصيروا هني. أربعة بدهم يصيروا هني. هي دقيقتين. عرفت شو بده يصير؟ من الثعلب. نهر، وانتم كمان ركزوا. لا لا شو شلون؟ هدي بس شوي، بيحملوا الراعي بيحطوا بقلب القارب وبيمشوا. لا شو بينحمل؟ ايه. عشب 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 علف اخي، مو عشب. ايه. علف علف، ها علف. يعني اعتبر حالك تاكل سندويشه. تمام؟ عرفت علي؟ 4 شغلات بدنا ننقلهم على الضفة الثانية، مع العلم انه الزورق ما بيحمل غير شغلتين. معك دقيقتين لاقي لي الجواب. يا خلال الدقيقتين بتحلها وبتاخذ 300، يا حدا ان حليته وان ما حليته اللي بيكتبها اول حدا بالتعليقات او اللي بيكتب بالجواب. ايه ايه ما حروح لك وقت. ايه بيروح سباحة. ما بيروح سباحة، ما حدا بيروح سباحة، كله بده يروح بالزورق. مش بارد. كله بده يروح بالزورق. عم يبكي؟ والله حلها قبل ما يخلص الوقت، حلال زلال عليك هدول. واللي بحلها بالتعليقات رح يربح جائزة واستدعيه لتحدي ثاني قابل يربحه. تفضل. راعي بيطلع. بيطلع. خروف. بيحط الخروف. ماشي. ما بيحمل غير شغله وحده معه. ما بيحمل غير ما بيحمل، بس بيوديها وبيرجع، يعني ما لك فيه انت. طيب معلم. ايه. بروح اجباري مرة وحده؟ بده يروح، لا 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 بيروح وبيرجع، بس انه بيحمل شغله وحده. بياخذ الخروف وبيرجع. تمام. بيرجع معلم بياخذ. ايه. هاي معك دقيقة. ايه. بيرجع. لبين ما يرجع بيكون الخروف اكل العشبات، هو بده يوصلهم الأربعة مثل ما هن. تعجل معك 50 ثانية. فكر اخي فكر. الثعلب ما بيجتمع مع الخروف. الثعلب ما بيجتمع مع الخروف. ما اذا اجتمع معه بده ياكله. صراحة ما يعني انت اذا اجتمعت مع كيس شيبس ما رح تاكله؟ هو هيك الثعلب بيشوف الخروف. البحر حضرتك؟ والله. ها هي وحده من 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 عندك، نهر، بحر، نهر. ما عرفت. فكر معك 20 ثانية لسه. ما عرفت. فكر، حمل مع الراعي شي شغلة ثانية. بنحط العشب وبناخده. بيكون الثعلب اكل الخواريف. بيكون الثعلب اكل الخواريف. نحمل الثعلب وبناخده. بيكون الخروف اكل العشبة. ما فينا نحط الثعلب بالعشبات. حط الثعلب بالعشبات. حط الثعلب بالعشبات ناخذهم سوا. شغلة وحدة لا شغلتين بيحملوا بس بالطارة، يعني إذا حملت الثعلب والعشبات مين بده يسوق؟ هن 3 شغلات. هلا مبدئيا وقتك خلص. ايه. رح ارجع اشرح لك اياها واشرح لك يعني. عنا 4 شغلات هون. حلو. وعنا نهر، وعنا زورق بقلب النهر. حلو. هذا الزورق بيحمل شغلتين، هدول 4 شغلات، شلون بدنا ننقلهم على الضفة الثانية ونوصلهم بخير وسلامة، وعلما انه الزورق ما بيحمل غير شغلتين. فكروا فيها، يلي عرف الجواب يكتب لي اياه بالتعليقات، والله لاختار واحد ربحوا جائزة وطلعوا معي بتحدي ثاني. وانت هدول مبدئيا بنرجعهم لعند اخواتهم، وابقى فكر فيها منيح، واذا طلع معك الجواب بكره رح ينزل الفيديو، اكتبوا بالتعليقات الجواب، يمكن ارجع اسحبك من التعليق. السلام عليكم. معلم 300 دولار ونص كيلو حلاوة. مرحبا عليك. اهلا اهلا. شلونك؟ الله يا الغالي. شو برجعك متاخر؟ والله بالشغل يا روح. الله يعطيك العافية بجاه النبي. معلم حبيبي روق. انت اللي روق. اول شيء انا عامل برنامج تحديات. اي طبعا شايفك بعرفك انا. ان شاء الله. الله يخلي لي اياك، عرفتك. وفرت علي كثير. هدول 300 دولار. حلو. وهذا نص كيلو حلاوة extra. الله وكيلك، شوف الفستق، شوف شوف شوف، توصايه جايب لك اياه. ايه. نص كيلو حلاوة ومعك مؤقت 4 دقائق، حسنت تاكل نص كيلو الحلاوة ب4 دقائق حلال زلال عليك ال 300. ورجيني هون شوف 300 اول شيء، بدي اشوفهم حقي، حقي ولا مو حقي؟ حقه، شوفوا. تمام. والله يا رب سيك هلا. هاتوا لك هدول. سيك. خذها، وهي مؤقتك على 3 دقائق. 4 دقائق قلت لي يا تاج. 4 دقائق. الله شايفه شو 4 دقائق صحيح تذكرت. اي والله اي والله انه تاخرت انه الساعة 4. يا عيني عليك. زلت لسان، هي 3 دقائق بس لا 4 لعيونك. رجع تعال وقف على ال view. الله احلى. الله وكيلك، الله وكيلك، الله بيحبك، بتعرف ليه؟ 4 هي 3 دقائق. انا شايف والله حضران الثاني، حضران فيديوهاتك 3 دقائق. شرف عليه. خير ربا. والله انا زلت لسان طلع معي 4 دقائق. خلص طلع. يعني 3 دقائق و30 الزلمة تمسك من لسانه. من لسانه. من لسانه. كمشت من لساني. وهي 4 دقائق، نص كيلو حلاوة والسكر بده يوصل للغيم. بدي اطلع على Four Seasons هلا بعد 3 دقائق دغري، وشي على Four Seasons بعد. هلا هي 300 مبدئيا ضبيناهم بجيبي وقلنا بسم الله بلشنا التوقيت. extra طحينيه، extra فستق، extra كل شيء. ان شاء الله الف صحة وهنا. مي مي معك مي؟ مي؟ على اساس انت بتابعني وما بعرف شو، بتعرف شروط اللعبة. شروط انه ما دخلني لا بمي ولا بشيء، بتنشف ما بتنشف بت شو؟ ماشي هالوقت والله، والله ماشي. شو بدها؟ ما دخلني بشيء، ما دخلني بشيء. 4 الصبح. انا علي، انا علي انك تاكل الحلاوة وناولك 300 دولار نص كيلو. بخلي لك الكوليسترول وال خلي الشمطلي يطلي. خلي الشمطلي يطلي يا غالي. باقي معك دقيقتين ونص. شغالة الكاميرا يا اخي، شغالة شغالة والعين مغرفة الكلام، كلي من هون من طرف الفستقات. عيونك ما فيها. شو فيها؟ دواء الحلاوة. شو؟ دواء. ان شاء الله بصحة وهنا. وهدول هلا بيجوك دواء كمان. دقيقة بقى. بقي لك دقيقة و45 ثانية. روحت دقيقتين. روحت دقيقتين. والله. لا راح نصها، أكثر من نصها راح. ما فيها شيء يعني. والله أكثر من نصها راح. رجعني شوي. شو اسمها؟ مؤمن. مؤمن مؤمن مؤمن. لحي ورجيني أنا مين بده يضحك آخر شيء. صار علي شيء عليكم ها؟ لا عندي. هلا اسهال شديد مع اسهال شديد. هاي الشغلات تكون صرت ببيتك الحمد لله. توقيتك عم يمشي. شو بعد فيك؟ حاول. روحت حالي واضح ولا لحق دقيقة. بتعرف اني عامل diet انا مجنون الكرش تبعي يقتلني هلا. كان عامل لي بطل. wow انا الابكي. باي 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 باي. باقي معك 20 ثانية يا حبيبي. إذا أكلتها بلقمة واحدة. كلها بلقمة واحدة، في هدول لسه لحقهم. لا لا لا. ايه لحقهم لحقهم لحقهم. لحق لحق لحق. قربت الفستقات، قربت الفستقات. 3 2 1. والله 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 اسمع، والله الله بيحبه. بتعرف ليش الله بيحبك؟ أول شيء لأنك ربحت، إن شاء الله ألف مبروك. ثاني شيء انا والله زلت لسان قلت لك 4 دقائق، انا كان بيعطي 3 دقائق وبتعرفوا انتم تحدياتي 3 دقائق، بس زلت لسان قلت لك 4 دقائق. وماشي بالسيارة لقيتك هيك راجع تعبان، قلت حالي لا نسترزقه اخر هالليل، ان شاء الله الف صحة وهنا. بلا اخي بلا بلا. بتشتري مي، بتشتري محل.